Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Ali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer blanc de poulet caramélisé. Les ingrédients pour la recette. Alors, il me faut 500 g de blanc de poulet. Je l'ai lavé avec des tranches de citron et j'ai laissé le jus de citron dedans. 2 cuillères à soupe d'huile végétale et 1 cuillère à soupe de soja, un peu de persil, l'équivalent de 10 g de graines de sésame. 20 g de miel, les épices, alors il me faut du gingembre, de l'ail, poivre noir et du sel et l'herbe de Provence. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette. Suivez-moi mes amis. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية اللي مش نوريكم كيفاش نحضروا الاسكالوب نتاع الدجاج بطريقة معسلة وتحفونا برشا وراهي روسيت يحبوه كبار وصغار. انا مش نحضر 500 غرام تاع الاسكالوب، قصيت هذه ترانش وغسلتها بالسيترون وخليت فيه الجي نتاع السيترون زاد كيف كيف باش تعطي البنه وتجيكم خير، وراه مستحسن تحضروها قبل بليله احسن وخير. مغرفتين نتاع زيت مائده ومغرفه نتاع سوجا اذا كان متوفره عندكم، اذا كان مش متوفره راهي ماهيش حاجه ضروري. شويه معدنوس وشويه جلجلان ومقدار 20 غرام نتاع عسل. وإذا كان ما عندكمش العسل في الدار راهو تنجم تستعملوا العسل اللي نستعملوه المقروض هذاك، ماهوش راهو حاجه. ولا مغرفه سكر، اون بو كومبلاسي لو ميال افيك اون كويير دو سكر سي اون با دو ميال على ميزان. المفيح نتاعنا يلزمني سكين جبير الثوم، شويه زعتر وكليل مرحيين وفلفل اكحل وملح. هذا مكان باش نحضروا الروسيت نتاعنا، تابعوني وراي ما طلبش برشا وقت، مده 15 دقيقه نحضر كل شيء. تاخذوا المقله نتاعكم وناخذ الدجاج نتاعي نحي منه هذاك طرونش دو سيترون حضرتهم فيه، راه معصور فيه القارص الدجاج كيما تعرفوا القارص يبنوا برشا، ونخلي فيه الجو هذاك جو لاف با لو جو دو سيترون. جاجوت لي دو كويير دويل فيجيتال مغرفه سوجا اذا كان متوفر، راهي ماهيش حاجه ضروريه، هي صحيح تبنى الدجاج وما اذا كان متوفر. جو برون لو 20 غرام دو ميل ليكيفالون دين كويير سوب، مقدار مغرفه كبيره تاع ماكله احسن، ولا نحطو السكر راهو كيف كيف ماهوش لازم يعني العسل اذا كان مش متوفر. نحطو الفيح نتاعنا، نزيد عليهم الجلجلان غران دي سيزام و اون با لو ميتر سور لو فو 10 مينوت، نحطوها على النار باش تبقى لنا مدة 10 دقائق. Voilà mes amis, comme vous voyez notre plat, il est prêt, il est magnifique. J'espère que vous aviez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Mali. Merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبايبي البلا نتاعنا حضر، ان شاء الله عجبتكم الريسيت وان شاء الله تجربوها في دياركم. تنسيوش تمشيو لباج كوزين مالي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي روسيت ولي زيدي نتاعي. انا زدت معاها البسباس مقصوص طرونش، روسيت تحفون برشا تصلح للكبار وللصغار. تبقاو على خير وشهية طيبه.